النهاردة هنعمل مع بعض مقلمة نحطها في الشنطة ونستخدمها على المكتب. هشتغل بخيط المكرمية القطن، سمك الفتلة 2.5 ملي، وهستخدم إبرة 5 ملي. نعمل عقدة البداية و7 سلسلة. من السلسلة التانية أشتغل 6 غرز حشو. ارتفع بعرض 6 غرز 10 سطور، كلهم حشو في الحلقتين. بعد 10 سطور سلسلة، واشتغل 10 غرز حشو على الجنب. غرزة واحدة عند كل سطر. دلوقتي هنشتغل على سلاسل البداية، بس هنعمل تزايد في أول سلسلة وآخر سلسلة. و10 غرز حشو على الجنب التاني. ولما نشتغل فوق السطر الأخير نعمل تزايد فوق أول غرزة وآخر غرزة. نسيب سلسلة البداية ونشتغل حشو في الحلقتين في الغرزة اللي بعدها. ونعلم الغرزة دي لأنها بداية الشغل في الارتفاع. الغرزة اللي بعدها نعمل حشو عميقة، وبعدين حشو في الحلقتين، ونكرر.
في السطر اللي بعده هنشتغل فوق غرزة الحشو العميقة حشو في الحلقتين، وفوق غرزة الحشو هنعمل حشو عميقة، ونكمل بنفس الطريقة. لحد ما يوصل الارتفاع ل9 سنتي. نتأكد ان الغرزة اللي هنشتغلها هي اللي فوق العلامة، وهنغير الغرزة. هنبدأ نشتغل حشو في الحلقة الخلفية. الغرض من اختلاف الغرز هو ان الجزء اللي فوق يكون لين شوية، والجزء اللي تحت متماسك اكتر. اشتغلت بغرزة حشو في الحلقة الخلفية 9 سطور، وعند نهاية السطر بقطع الخيط وانهي الشغل. عديت الغرز حوالين فتحة المقلمة وكانوا 37. دلوقتي هنشتغل بإبرة 6 ملي، يعني أكبر من اللي كنت بشتغل بيها، وأعمل عقدة بداية و37 سلسلة. أتأكد إنهم معدولين وأعمل سحب في السلسلة الأولى. هنشتغل على الحلقات الداخلية. سلسلة لبداية أول سطر واشتغل غرز حشو على السلاسل.
واشتغل السطر التاني على طول حشو في الحلقة الخلفية. ارتفعت 7 سطور. وبنفس الإبرة الكبيرة مقاس 6 ملي هثبت الجزء ده مع المقلمة. هنشتغل سطر بغرزة الحشو، بس بدخل بالإبرة في الحلقة الخلفية من غرز الجزء الخارجي والحلقة الخلفية من غرز المقلمة. لغاية آخر غرزة. وبعدها نقطع الخيط وننهي الشغل. السوستة اللي هنثبتها لازم تكون أكبر من مقاس فتحة المقلمة بشوية، ونستخدم معاها صدادة بالشكل ده. بخيطها على الحرف، والبداية بتنيها لتحت عند الخياطة. لما بنشد الجزء الخارجي لتحت بتتحول لمقلمة مكتب، شكلها جميل وعملية. حتى جزء السوستة بيكون على الجهة اللي بره مش من ناحية الخياطة. وبسهولة نرجعها تاني ونقفلها ونحطها في الشنطة. أتمنى تكون الفكرة عجبتكم، واكتبولي رأيكم في التعليقات.